هلو محبوباتي حلواتي. فيديو اليوم عبارة عن عشوائيات العائلة العراقية وتعريف العائلة، بس خليكم مع الفيديو بس. Kisses deadly, don't stop. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya. Kisses deadly, don't stop. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya. Kisses deadly, don't stop. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya. ثواني، لبسني حتى جيب جيب ويه. تروح نام، هو تشاي نام نام، روح نام، راسي دايخ. ان شاء الله ان شاء الله، اليوم لو باكر. اسكت اسكت، هي ضحك اهو. تروح نام احسن لي، نام دخلت اريد انام، رجع من المدرسة، ما مدرسة، اريد انام. وين هدوم مال النوم؟ اهو حطيتها هنا. جيب، يلا اطلع برا، روح غرفتك انت. ايه غرفة جورجينا واحلى. انت سكتي سكتاتك، اكتب جانتك ولي رواية تولج اخوات اخر زمن. هاي وين احطها؟ انا احطها فوق. واحد، اثنين. ايه هدومها ايش جايبها يمي؟ اللهم اجيبها من اذنها. ايش جايب هدومي؟ هدومي هدومي يمي. ايه رجعيه، ناس بلا ادب. شلون ينام؟ ايه تعال احنا خلينا نلعب. هلا ماما، هلا حبايبي. إيه عادي نلعب مع ماما؟ اكيد اكيد. ليش هو بوحده بالغرفة؟ خلينا نلعب بالسلام. شوف شوف شوف. ايه وزي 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 وزي، يما لزق بوزك، يما يما. الكذا بدي يما يما. تمشي نفس الدهان طيب. هو ايش سويت لك من مصيبة؟ جيب ما يطلع من وجهك، هي قوة لازقة. ايش هالسلايم؟ منو جاب لك اياه؟ ايه بالقوة طلعت. يلا قاعد بعد تلزق بوجهك. اهو جيب، بعد لا تقوم ولا لا تقعد بمكانك، خلصنا منك. احسن هيك يعني، احسن هيك. يا حرام التوبة، شنو انا ما ابي انوم، تبع التلفزيون. ايش نامت نامت. وخلي خلي اوديها بغرفتها واروح اسوي غدا. لا تناموا، اريد اسوي غدا. ان شاء الله ان شاء الله. ماما سكتي. الله تروح اسوي اكل واخيرا. شو اخيرا راح اسوي اكل. ايه اخيرا راح اسوي لهم اكل. شو بالله بالثلاجة؟ okay هاي الوصفة كالعادة. بيو عشان اجيب احطها بالثلاجة. اجيب اسلك تمن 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 منو للجهال والله. احط عليه بيضة، شوية تفاصيل جبنة. okay جيب، نسيت احط مي مي. ان شاء الله نار. استوى هذا بسرعة. هسه اجيب ماعون. هاي الجهال اللي يحبوهن. يلا هذا التمن كل الجهال لان ما حد يحبون غيره. بس احطه بالغسيل. okay احطه هنا بالغسيل. okay استوت. هسه حارة شلون؟ ما عندي ماعون كبير. راح اجيب هاي. حارة ما حارة، سرقت هنا. عادي فدا. هسه اجيب هاي احطها هنا. هذا الماعون اصلا ما له فايدة، لما جبته ما ادري. حطه هنا. تعال ايباد. okay يلا تعالوا كلوا. جيت انا ما شاء الله، شوف قعدت ادري انا قعدت ولا استوي. جينا جينا نحن نحن هناك قاعد مكان sorry. هذا الأحسن. شو اسوي لكم؟ كلوا ونام. اكل نحطه هنا. انا اريد حليب اليوم، انا اريد عصير اليوم. اسمع اسمع الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، شبعت. يلا. تعال شوي احكيك. ها، زين، باعي، باكر عامليهم معاملة لطيفة، شو هالعياط؟ بس تعيطين عنهم معاملة أحسن. شلون تعامليهم؟ Okay، يوم واحد أكيد لا، يومين يما صعب. سكتي. ايش قلتوا؟ لا لا، ماكو شي. Okay ماما. ها، اشتري اندومي please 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 please. لا. Okay، انا اشوفك باكر، بس تسوين هيك. ايه، دخلوا على التلفزيون، حطوا لنا مسلسل. وفي المغرب. ها، يلا وقت النوم، يلا ناموا. يما، ها يما، ترى المغرب، روحوا ناموا، لا تجي المدارس ورا العطلة وابتلى ولا قاعد بيكم. يلا روحوا ناموا. ماما watch. ايه، عوف القمر، ليش عوف بابا؟ اخذوا جاي وياكم. ايه، تعالوا. Okay.